الخميس 24 أكتوبر، أهلا وسهلا بكم متابعينا على قناة التاسعة. غونديفو نوف نرجعوا فيه على آخر أخبار ال 24 ساعة الأخيرة. التحليل والنقاش دائما يكون مع كل من برهان بسيس. مساء الخير، أهلا وسهلا. مرحبا بك. وأيضا حبيب بوعجيلة، مرحبا بك حبيب. مرحبا برهان. مرحبا برهان، ويعطيك الصحة برهان على نهار اثنين. ميرسي بوكو. ان شاء الله لاباس. لا الحمد لله لاباس، ميرسي بوكو. يعيشك. الانتقال السلس. قولك حبيبي، قولك الثورة المضادة تنجم هذاك على شو موجودوني. على العموم الليله نستقبلوا على التوالي الخبير الاقتصادي عز الدين سعيدان. في الجزء الاول اكيد فهمتوا اللي مش يكون مخصص فقط للمساله الاقتصاديه، ومن ثم نستقبلوا في الجزء الثاني سامي سالم الابيض القيادي في حركه الشعب، وايضا يسري الداني القيادي بائتلاف الكرامه. لكن قبل هذا فلاش نيوز. نبدأ أخبارنا من روسيا. وفور تأدية الرئيس الجديد المنتخب لليمين الدستورية، تحول البارح رئيس الحكومة يوسف الشاهد إلى مدينة سوتشي الروسية، وين تقام حاليا أو يقام المنتدى الاقتصادي الإفريقي الروسي. وكان التقى بالرئيس الروسي فلاديمير بوتين، وأيضا داول الحوار بيناتهم حول الانتخابات في تونس، التجربة التونسية وانتخاب الرئيس قيس سعيد. الشاهد برهان يقول انه الرئيس سعيد حقق ثوره ثقافيه حقيقيه، وانه حكى في المساله هذه مع الرئيس الروسي فلاديمير بوتين. وان كونتر بارتي في المقابل بوتين عبر عن اعجابه بالتجربه الديمقراطيه ككل، خاصه في هذه الانتخابات اللي عشناها. ما معنى التقاء رئيس الحكومه ببوتين؟ طبعا هي مشاركة في الملتقى الاقتصادي الافريقي الروسي اللي يضم بالطبيعة الحكومة الروسية والدولة الروسية ورموزها وبعض الممثلي الحكومات الافريقية. تعرف افريقيا هي محط نظر عديد القوى الدولية. افريقيا تقريبا ما يسمى افريقيا الفرنسية يبدو أنها في تراجع لفئة إفريقيا جديدة، إفريقيا صينية، والناس كل تعرف الدور المحدد للصين في إفريقيا وفي العمق الإفريقي. كيف بالنسبة لروسيا اللي تحب تلعب دور، خاصة مع رغبة وفلسفة الحكم لدى الرئيس الروسي فلاديمير بوتين في توسيع المجال الحيوي للتدخل الروسي. اليوم روسيا تحب تتحول من قوة عسكرية أيضا إلى قوة اقتصادية عندها مجالها الحيوي، دورها في ليبيا لا يخفى على أحد، دورها في افريقيا ايضا لا يخفى على احد. لكن بالنسبه لنا اليوم موضوع الاخبار اللي هو تنقل يوسف الشاهد بعد حضوره موكب اداء اليمين للرئيس المنتخب قيس سعيد. الحاجه الباهيه اللي الكلام هذايا بغض النظر، فما شكون في تونس اليوم يشوف قيس سعيد بالفعل يعني انجدته ثوره ثقافيه من خلال النموذج اللي خرج به للمنافسه السياسيه في الانتخابات. فما ناس اخرين تقول قيس سعيد لا ما تنجمش تجد عليكم قضيه هذايا اللي جاب يعني عن طريق العمل الغير تقليدي. اكيد فما قوه اخرى، ونسمعوا في مختلف التحاليل من اقصى اليمين لاقصى اليسار. لكن الحاجه الباهيه في فلسفه الاتصال السياسي نخرجوا لبرا. قيس سعيد هو رئيس كل التونسيين. التجربه مهما كانت ومهما نختلفوا عليها هي تجربه بتاع تونس، خاطر راهو فلاديمير بوتين ولا الناس اللي تسجل كلام يوسف الشاهد لهمها للخلفيات، لهمها شنو الشيء اللي يختلف فيه الحبيب بوعجيله مع برهان بسيس، ولا شنو الشيء اللي يختلف فيه حركه الشعب مع حركه النهضه، ولا حركه النهضه مع الجبهه الشعبيه. لا، ما همش مهتمين بتفاصيلنا، يعرفونا توانسه. هذا بالنسبه لي نموذج ينبغي ان يعمم خارج تونس. الناس كل تدافع على الدرابو، الناس كل تدافع على الصورة مهما كانت الصورة. فما بالك أن الصورة عندك فيها ما تسوق في نهاية الأمر. بالضبط. انتخابات حرة ديمقراطية. الكلام اللي قاله حبيب على الانتقال الثالث حقيقة يشكل مفخرة على المستوى السياسي. ما زلنا في حاجة للإنجاز الاقتصادي والاجتماعي، لكن اليوم تخرج لبرا تقابل قيادات بالضبط. عالمية من نوع هذايا. يوسف الشاهد التزم بالضابط الوطني في الجانب هذايا. الناس الكل يكونوا متجندين وراء صورة العلم وصورة البلاد
وصورة تجربتها. وهذا اللي حكينا فيه البارح تقريبا حبيب بوعجيلة، انه كيفيه استثمار هالتجربه الفريده من نوعها. صحيح نحطوا ساقين على ارض الواقع، لكن استثمارها داخل تونس وخارج تونس، وهذه بدايه موافقه. يعني حتى كي نرجعوا شنو دار من حديث بين رئيس الحكومه اللي هو يمثل تونس فينالمون والرئيس الروسي فلاديمير بوتين، الجانب الاقتصادي اللي هو مطلوب بدرجه اولى، لكن ايضا الحديث على التجربه، على كيفيه انتخاب الرئيس الجديد قيس سعيد. نعم. في البداية أنا أبارك أن ولينا نهتم بمنتدى سوتشي. معناها منتدى سوتشي قاعد يصعد، قريب يولي موازي تقريبا لديفوس. معناها واهتمامنا به هذا أمر مهم. وإحنا أشرنا في السابق إلى أن تونس مدعوة اليوم في ظل هذه التحولات العالمية الحقيقية التي تعيد ترتيب النظام العالمي بشكل واضح، وصعود القوى الاقتصادية الجديدة وحتى القوى العسكرية والقوى الإقليمية اللي أصبحت الآن معناها تعيد ترتيب العالم على غير ما كان عليه بعد سقوط القطبية الأمريكية. الذهاب إلى مثل هذه المنتديات أمر مهم. أيضا التجمعات الاقتصادية الصاعدة كما البريكس وغيرها لابد أن ناخذها بعين الاعتبار، بالإضافة طبعا إلى ما قالوا برهان في مسألة تسويق التجربة التونسية. احنا الرأس مال الوحيد متاعنا اللي عندنا اليوم، الثروة ربما اللي عندنا. تونس اللي عندها لا قوة عسكرية، تونس ما هيش قوة إقليمية كبيرة هكا اللي تنجم معناها تأثر في العالم بشكل كبير، ولكنها تستطيع أن تسوق نفسها باعتبارها تجربة ديمقراطية معناها نجحت نخبها الكل. أنا هنا لازمنا زاد نعطيه شوية على الأقل يعني لا نغمض جانب الطبقة السياسية اللي انقدناها برشا، ولكن على كل حال الطبقة السياسية التونسية على امتداد 8 سنين توصل في لحظات كبيرة إلى حالة من الشد وإلى حالة من الصراع وإلى حالة من الاستقطاب، ولكنها بعد ذلك بشكل سلس معناها وديمقراطي تحتكم إلى الصندوق. هذا أمر مهم في منطقة عربية معناها تشهد صراعات دموية، حروب أهلية، استقطابات رهيبة. تونس على كل حال تخطو خطوات معناها ثابته في وسط عالم واقليم وتقبل ايضا حبيب بنتائج الصندوق، هذا مهم راه. وتقبل بنتائج اي تجربه اليوم بالضبط. ليبيا تقريبا كان المنعرج الرئيسي نحو هو تدهور العنف بالضبط. كان عدم القبول بنتائج الصندوق نتاع الانتخابات الاخيره. وهيك علاش فعلا احنا الحاجه الوحيده اللي عندنا باش نسوقوها للعالم اليوم هي هذه. طبعا يوسف الشاهد تحدث مع بوتين على دور تونس في المنطقة العربية، بمعنى دور تونس باش تلعب دور في ما يمكن أن نسميه بالمصالحات العربية. نعرف أن بوتين اليوم روسيا اليوم بين ظفرين، ما نقولش مورطة ولكنها معنية بشكل كبير باستقرار المنطقة العربية، باستقرار العالم العربي، لأنه مصالحها غادي، لأنه إطلالتها على البحر المتوسط من خلال العالم العربي تعمل قدر الإمكان على أن المنطقة العربية تأخذ قرارها بيدها. اليوم روسيا تحتاج بالفعل إلى منطقة عربية فيها قدر كبير من التوافق. أكد يوسف الشاهد على أن تونس ستلعب هذا الدور، وأكد وهذا الأهم على أنه المدخل إلى إفريقيا يمكن أن يكون تونس المستقرة ديمقراطيا. هذا وين تسوق تونس ممكنش نرجع معكم شوية لتونس برهان. تقريبا بعد 24 ساعة من أداء اليمين الدستورية ومن تسلم مهمه رسميا قيس سعيد بدأ الحديث، بدأ اللغط. وانت تابعتي يظل كيف الناس الكل تابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي، بدأ الحديث على مدير الديوان الرئاسي وتداول برشا اسم عبد الرؤوف بالطيب على بالطيب فوالا. وبدأ الحديث أيضا على كيفاش أنه لا يقيم بقصر قرطاج وأنه تنقله يوميا بدأ يعمل في مشاكل حتى على مستوى الحركة المرورية وما إلى ذلك. الأجواء بدأت بعد التنصيب الرسمي. عادي أعتقد يعني هذا النقاش اغزر لي ما يلزمنيش نلوموا على حد شيء. راهو نقاش طيلة 8 سنوات لم ينجو منه أحد. يعني كابيني بتاع الباجي قايد السبسي زادة عورضت على الشرح وعورضت على المجهر وعورضت تحت أشعة إكس
نفس الشيء بالنسبة لقيس سعيد، المنتظر أكثر من ذلك، خاصة أنه قيس سعيد هذا الرجل الذي يدخل قرطاج منفردا، لا وراه لا حزب، لا وراه لا مجموعة سياسية، لا وراه حتى حد. هذاك عليه العباد متشوقة باش تعرف من سيكون رجالات ونساء قيس سعيد في لكن حتى الاسم هذا ما تمش الكونفيرماسيون نتاعو، لم يقل بصفة رسمية أنه هو مدير ديوان رئاسي، لأنه تقريبا ما نعرفش أنا على ما يصح النظر متاعي المجهري في الواحد، يبدو أنه البارح حضر أول نشاط رسمي للرئيس سعيد في استقباله لرئيس مجلس مستشارين المغربي. يبدو أنه كان جالس في المكان اللي عادة ما يحضر فيه رئيس الديوان صحبة رئيس الجمهورية في استقبال بعض ضيوف الدولة. يبدو هو كان جالس البارح، كان صدقني ربي هو في أنا مثالش باش نسمح لنفسي نقول أني باعتبار صداقة خفيفة مع سي عبد الرؤوف بالطبيب، قابلته مرة ولا اثنين بين الدورتين، الدورة الأولى والدورة الثانية. ريته أمس نهار التنصيب معناها يرافق قيس سعيد حتى للقصر، ودخل معاه تقريبا للمكتب متاعه. فقلت أنا من حسن الأخلاق أنه نشوفوا سي عبد الرؤوف ونهنيه. طبعا هو قال لي وأكد بوضوح، وقلت له هذا هل يمكن أن يقال في الإعلام؟ قال لي طبعا يقال في الإعلام. قال لي ما ثم حتى شيء رسمي إلى الآن، لأنه ربما لأنه الرئيس ما بداش فعليا في التعيين. اللي نعرفه أنا على سي عبد الرؤوف بطبيب أنه هو دبلوماسي سابق، كان سفير في سنة 2013 حتى 2015، ولكن قبل ذلك كان موظف من كبار موظفي وزارة الخارجية. كان من بين الذين بعثوا النقابة، نقابة الاتحاد العام التونسي للشغل في وزارة الخارجية. لعب دور كبير في ما يمكن نسميه بالإصلاحات داخل وزارة الخارجية. هو خريج حقوق، وبالتالي صداقته مع قيس سعيد تأتي من هذا المجال، ولكن لحد الآن لا شيء ثابت في تعيينه مدير للديوان. هنا يلزمنا هو لغط كبير على صفحته الرسمية بالفيسبوك وعلى لي بوست نتاعو اكزاكتومون. وما معنى أنه هل المسؤول السياسي يعني سيظل مسؤولا عما يكتب؟ هو في الحقيقة حسب أنا ما شفت لم يكن يكتب، كان يبارتاج فقط. ما عنده حتى أنا كي دخلت ما شفتلوش مقالات وأفكار وتحاليل. لا هي مجرد بارتاج ومجرد إشارات. لكن يقول لك مجرد البارتاج اللي هو يتبناه. طبعا يتبناه. شنو هي القضية؟ القضية أساسا موقف من نظام بورقيبة، من بورقيبة وتماثيل بورقيبة. علينا أن نطرح يعني إيتيكيا يعني من حقه أم مش من حقه. قبل أن يكون رئيس ديوان أعتقد من حقه يعبر على اللي يحب. أنه يقول نظام بورقيبة باهي، نظام بورقيبة خايب. اليوم في مرحلة بتاع ديمقراطية، في مرحلة بتاع حريات، ما تنجمش تعمل محكمة تفتيش ضمائر لا يدخله الا المطهرون. عنده موقف من نظام بورقيبه، ولو انه الموقف هنا ما نجمش نلخصه. بالعكس انا اذا كان مش اللوم هو حقه، هذاك جدار ويحط فيه اللي يحب في فيسبوك درا شنو، ماناش نلقاو في نصوص، ماناش نلقاو في مواقف، نلقاو في بارتاج وفي تعليق. بوتيتر انه يشاطر بعض التعليق السطحيه، هذه اللي فيه مشكله. قضيه انه سيكون رئيس ديوان لرئيس جزء من صلاحياته العلاقات الخارجيه، يعني الرجل متحمس وهذا من حقه لرئيس مرسي، ويصف ما حصل في مصر بانقلاب، ويتشاطر مع أعداء الرئيس المصري السيسي نفس المفردات في التهجم عليه. أعتقد تقريبا ما قبل المسؤولية شيء، ما بعد المسؤولية. والأكيد هاو شوفوا الناس كل يتحدثوا أنه بادر بفسخ كل هذه التدوينات. هذا الدليل حبيب هو بتتر عنده الحق، حتى التو ما فما حد شيء رسمي، ما يولي شيء رسمي الا بقرار من الرئيس الجمهوريه ويهبط في الرائد الرسمي. لكن يبدو انه من المتوقع جدا انه يكون انه يكون تعيين جدي. أنا نحب نتوقف عند مسألة ديوان رئيس الجمهورية والفريق الذي يكون إلى جانب رئيس الجمهورية. هل إن رئيس الجمهورية يعني ساكن قرطاج مهما كان نوعه يختار الفريق متاعه هو حسب اختياراته طبعا وحسب ما يراه هو، وإلا اختيار الفريق يكون خلينا نقولوا داخل ضمن الطرديات السياسية؟
أنا أقدر أنه علينا أن نتوقف على على هذا الأسلوب، يعني أنه تولي الأحزاب والأطراف السياسية كلها تتحكم في رئيس الجمهورية شكون تحط لنا غادي، وهذا يراه عشناه في مرحلة المنصف المرزوقي وحتى في مرحلة المرحوم الباجي قايد السبسي. الناس كل تصبح جزء من عملية التعيين، أطراف سياسية كل واحد يلوج باش ينوت ويكون عنده موطأ قدم في القصر. أنا تقديري الفريق الذي يختاره رئيس الجمهورية هو الفريق الذي سيساعده على أداء مهمته، ولكن وهذه مسألة مهمة جدا، يجب أن يعرف كل رئيس للجمهورية أنه يمثل كل التونسيين، وبالتالي عليه قدر الإمكان في اختياره لنوع الفريق اللي يكون معاه باش يختار الناس اللي ربما ما تعملوش استقطابات، ما تعملوش صراعات، لا سواء مع الأطراف السياسية أو مع الساحة يعني العامة. بالضبط، تكون على الأقل محل اتفاق وتوافق الجميع. نمشيو للاتحاد العام التونسي للشغل، وين دعا اليوم الأمين العام للمنظمة الشغيلة نور الدين طبوبي إلى الإسراع في تكوين الحكومة والشروع في تنفيذ البرامج، لافتا إلى أن العمل الحكومي الحالي يشهد حالة شلل تام منذ مدة. كما أضاف الطبوبي أن الاتحاد غير معني بأي منصب في الحكومة المقبلة اللي تم الانطلاق في التشاور بشأن تشكيلها. نواصلوا مع التصريحات اللي جينا من الاتحاد، وين أكد الناطق الرسمي باسم المنظمة الشغيلة سامي طاهري، أكد أن الاتحاد ليس له أي اعتراض على ترأس راشد الغنوشي الحكومة المقبلة. وقال الطاهري أنه الفيصل بين اتحاد الشغل وبين أي مؤسسة أو بين أي رئيس حكومة آخر تقدموا حركة النهضة هو البرنامج والالتزام بتطبيقه. وأضاف أنه أهم التزام للحكومة المقبلة هو إصلاح المؤسسات العمومية وإنقاذ الاقتصاد الوطني وتوفير المناخات الاجتماعية من أجل خلق الثروة اللي هي المصدر الوحيد لإنقاذ الاقتصاد الوطني وفق تعبيره. كيفاش تقرأ موقف الاتحاد العام التونسي للشغل على لسان الأمين العام وعلى لسان الناطق الرسمي؟ عادي، يعني اليوم قاعد نشوف في إعادة إحياء الدعوات لتقليص وتحجيم دور الاتحاد العام للشغل الشغل في العملية السياسية. أعتقد أنه عادي نفهم بالنظر لنتائج الانتخابات التي صعدت بعض الأطراف السياسية المعادية يعني الاتحاد العام التونسي للشغل، وهذه مواقف تصرح بها، ولكن للمفارقات أنه نفس الصف الوطني الثوري هذا اللي يسمي روحه فما أطراف يعني شديدة الالتصاق بالاتحاد العام التونسي للشغل. وهنا نقصد حركة الشعب. اليوم نلقى ائتلاف الكرامة لا يفوت على نفسه فرصة مهاجمة الاتحاد العام للشغل، نلقى الحليف مفترض ضمن هذا التحالف الحكومي المنتظر اللي هو حركة الشعب، يعني شديد الاتساق بالاتحاد العام للشغل سواء على مستوى العلاقات التاريخية ولا حتى حركة التواجد المتبادل بين اتحاد الشغل وحركة الشعب. نعرفوا نقابات عريقة في اتحاد الشغل محسوبة على حركة الشعب، أولها نقابة التعليم الثانوي. تبقى أنه التصريحات راهم ما انتظروش، راهو الاتحاد الدور تعود عليه منذ 8 سنوات واعتقد أنه سيواصل ممارسته، لكن اليوم يحاول أنه يطلق تصريحات بكثير من الحذر، وهي تصريحات من حيث أنها تتحدث عن تعفف في التدخل في العملية السياسية ولكنها في قلب العملية السياسية. أنا كي نسمع أنه سامي الطاهري معناها يتحدث عن أنه الاتحاد ليس له اعتراض على ترأس راشد الغنوشي الحكومة المقبلة، أعتقد وكأنه استدراج لراشد الغنوشي من أجل تشجيعه على ترأس الحكومة المقبلة. بالعكس اليوم ولينا بين تكتيكين مختلفين. خصوم حركة النهضة اليوم قاعدين خارجين للساحة السياسية بخطاب والله حركة النهضة يلزمها واحد، يلزمها تحكم ويلزمنا نشجعوها أنها تحكم، وبالعكس ويلزم الشيخ راشد الغنوشي هو اللي ترأس الحكومة، وبالعكس نحن نشجعه وما نلقاوش أي شخصية خير منه. يعني هناك عملية استدراج متبادل. علاش برهان؟ علاش أنا العملية السياسية هي عملية تنافسية بالأساس وعملية تسجيل مواقف. راهو مهما ياخذنا الخطاب الطهوري الرومانسي متاع الوطن ومتاع مصلحة تونس العليا، مصلحة تونس العليا سيباشرها بشر ماهوش آلات، والبشر هذايا راهو في اللعبة في قلب اللعبة السياسية، وهذه الأنساق الديمقراطية الكل راهو اشتراكيين يشكبوا على يمينيين، وسطيين يشكبوا على أقصى اليسار. هذه اللعبة السياسية ما تنتظرش العباد باش يدخلوها مسلحين بنواياهم الطيبة باش يمشيوا ويبلغوا بالسفينة الوطن إلى روما بسلام. لا، تشكيل
اليوم فما لعبه النهضه بيدها خايفه منهم ما تعرفش تقدم فيها ولا انا مثلا بعض المعطيات اللي عندي سي حبيب انه راشد غنوشي جدي وحابب عليها الحكايه بالجد، راهو طرح اسم راشد غنوشي لترأس الحكومه ماهيش لعبه ماهيش مناوره اون فان كونت، 50 او 60% منها عمليه جديه داخل حركه النهضه، داخلهم فما مخاوف لكن داخلهم ايضا فما اراده. علاش لا يقول لك خاصه ان المساله تتعلق بتوازنات في الداخل الوطني في الداخل الحزبي داخل حركه النهضه وايضا توازنات في الخارج. انا اعتقد ان هناك اليوم رغبه من قوى اقليميه صديقه لحركه النهضه واقصد هنا تركيا وقطر في الدفع براشد غنوشي شخصيا انه يترأس الحكومه بوجود ضمانات دعم، واعتقد انه اذا تاكد من هذه الضمانات الداعمه للاقتصاد عن طريق الكاسه اللي موجوده في الدوحه، اعتقد راشد غنوشي سيغامر وسيتقدم، خاصه ان راشد غنوشي على راس حكومه في تونس عاصمه العلمانيه في المغرب العربي سيعيد توزيع أوراق من جديد بعد الخسارة الكبرى التي تلقاها هذا المحور الإقليمي بسقوط القاهرة وسقوط حكم الإخوان المسلمين في القاهرة. اليوم أصبحت عملية أوراق ضاغطة من أجل إيجاد معادلات يعني لتسجيل نقاط محور إقليمي على آخر. يعني عملية تشكيل الحكومة في تونس يعني تتدرج من المعطى الحزبي الضيق في الزوايا البسيطة إلى أكثر المشاهد المحاور الإقليمية رحابة. يعني عملية دقيقة هذاك علينا ننتظروها يعني وبكثير من التشويق اللي قابلين عليه الأيام المقبلة. نحن حبيب عجيلة كيفاش ترى هالتغير الطفيف في الموقف؟ خاطر الاتحاد تعودنا به يقول لك أنا بعيد على العملية السياسية، بعيد على حتى في الانتخابات شفناه يعني صحيح استقبل قيادات ورؤساء أحزاب لكن ما عبرش على موقف واضح ولا دعم واضح. اليوم كي نلقاو سامي الطاهر يقول ما عندناش مانع ما عندناش اعتراض أنه يكون رئيس الحكومة هو راشد الغنوشي اللي هو محل اعتراض برشا أطراف توا اليوم موجودة ورابحة بقوة داخل البرلمان الجديد. كيفاش تقرأ التصريح هذايا؟ طبعا هو تصريح مؤسساتي، يعني مؤسسة الاتحاد العام التونسي للشغل تعرف تماما أنها عندما تتكلم بهذا الشكل إنما تلتزم بالدستور. الدستور يقول أن الحزب الفائز هو الذي يشكل الحكومة، وبطبيعة الحال في قانون داخلي ظلي لحركة النهضة فإنه رئيس الحركة هو الذي يتقدم للمناصب العليا في الدولة. وبالتالي سامي الطاهري ردا على سؤال يعني عندكم مشكل ولا لا معي، يقول لك أنا ما عندي حتى مشكل، هذا اختيار الحزب وعطى شرط البرنامج كيف سيكون البرنامج وكيف الاتحاد العام التونسي بتطبيقه. للشغل خلينا نحسموا أمر الساعة يلزم يكون واضح للجميع. الدولة التونسية منذ لحظة بنائها، خلينا من مرحلة الحركة الوطنية، لكن منذ لحظة بناء الدولة الوطنية دولة الاستقلال الاتحاد العام التونسي للشغل وأحد الأعمدة في قيادة البلاد. معناها علاقة الحزب الحاكم به الحزب الدستور إما تكون علاقة تدجين باش ينجم يعمل سياسته ويدجن الاتحاد معه، أو بمعنى يشركه معه، يشركه بمعنى يتبنى برنامجه كما وقع بعد 56 معناها وتبني البرنامج الاقتصادي والاجتماعي للاتحاد العام التونسي للشغل، وتقدم أحمد بن صالح الكاتب العام للاتحاد العام التونسي للشغل وقتها لكي يطبق هذا البرنامج، وقت اللي الحزب الحر الدستوري التونسي حزب الاستقلال ما كانش عنده برنامج اقتصادي واجتماعي باعتباره خارج من الصراع اليوسفي البورقيبي، أو بعد ذلك عندما يجد حزب الدستور نفسه في مأزق ربما سياسي وعنده توجهات ليبرالية، كانت المواجهات مع الاتحاد العام التونسي للشغل. فالعلاقة دائما أن الاتحاد هو الصانع الأساسي أو هو المرتكز الأساسي للسياسة التونسية. هذا يلزم الناس تفهمه، ويبدو أن الأحزاب في قياداتها تفهم الشيء هذا. حتى الاستعداد اللي يجي من الاتحاد العام للاتحاد العام التونسي للشغل يجي طبعا من قواعد الأحزاب وأساسا حركة النهضة والمقربين من الترويكا. علاش؟ لأنه فترة 2012-2013 المناصرين للترويكا رأوا أن الاتحاد العام التونسي للشغل لأول مرة ربما في تاريخه ينحاز بشكل واضح سياسيا إلى طرف دون آخر في عملية الاستقطاب. وقتها كانت الترويكا، كانوا أحزاب الترويكا وهيك علاش ديما تلقى
الناس اللي تدخل في صدام مع الاتحاد عبر الفيسبوك إما أنهم شباب طبعا ما مروش بالعملية النقابية أو داخلين للحياة السياسية، حتى كانهم كهول أو شيوخ يبدأوا داخلين للحياة السياسية جدد وما يعرفوش الموقع الأساسي للاتحاد العام التونسي للشغل، وأنه الاتحاد العام التونسي للشغل راهو ماهوش لا سامي طاري ولا نور الدين طبوبي ولا الحبيب عاشور ولا غيره. الاتحاد العام التونسي للشغل هو هذه المنظمة الوطنية اللي تحب ولا تكره، هي طرف أساسي في العملية السياسية، عندها دور أساسي في العملية السياسية. وهيك علاش كل الأحزاب قواعدها أحيانا تسب الاتحاد، ولكن قياداتها أول ما تمشي الاتحاد العام التونسي للشغل باش تحكي الكل في الانتخابات. أنا ماذا أقول أن هذه التوترات ربما نتجت في فترة من الفترات على وجود بعض اخواننا النقابيين اللي كانوا سياسيا معنا واضحين. الاتحاد قبل ديما كانت حتى وقت اللي يبدا ثم الصراع بين الهياكل الوسطى والهياكل القاعديه، ديما راهو المكتب التنفيذي كان موضوع نقد. الناس تقعد في قهوه الاتحاد ولا تقعد في البطحه وتسب ما يسمى بالبيروقراطيه النقابيه، معناها ما كانش حاجه مقدسه. وهذوكم البيروقراطيه النقابيه يخرجوا لنا ويخرجوا يا جماعه اليسار، هيا يطلع برا نمشي للاجتماع العام، يجي باش نتكلموا في كذا، وتتوحد الناس مع بعضها. وبالتالي بعض النقد الذي يوجه للاتحاد العام التونسي للشغل واللي يوجهوا فيه البعض قاعدين يوجهوا فيه للاتحاد ككل، في حين انك تستطيع ان تتوجه بالنقد الى سياسات، الى بعض قيادات، الى بعض اطراف. وانا في هذا الاطار استطيع ان اتوجه بنقد للقيادي الفلاني او القيادي الفلاني، نقول له نقص من الدوزه الحزبيه نتاعك، راهو الاتحاد نتاعنا الناس كل. انا نحب نحس بروحي في خطابك النقابي، في خطابك حتى السياسي، في الاهتمام بالشان العام. يلزمنا نحسموا هذا الامر نهائيا. الاتحاد العام التونسي كان نحبوا نبدلوا المنوال السياسه نتاع تونس، هذيك حاجه اخرى بعد ما يقع معناها مسح لكن البرنامج المطروح على الحكومه اليوم اللي هي أشار لها سامي، إصلاح المؤسسات العمومية، إنقاذ الاقتصاد الوطني، بالأساس إصلاح المؤسسات العمومية. ما ينجم حتى طرف سياسي اليوم، حتى حزب ما ينجم يدخل في الإصلاحات الكبرى ما لم يجلس معه الاتحاد على طاولة التفاوض. الباجي قايد السبسي وما أدراك، اللي ربما يملك قدرة معناها كاريزماتية خلاته ينجم يكون فوق كل الأحزاب وأحيانا فوق حتى كل المنظمات. اضطر في آخر الأمر في وثيقة قرطاج 1 ووثيقة قرطاج 2 أنه يجيب الاتحاد العام التونسي للشغل واتحاد الصناعة والتجارة، خاطر هذوكم هما الشركاء الأساسيين في احنا باش نواصلوا مع تصريحات الناطق الرسمي باسم الاتحاد العام التونسي للشغل سامي الطاهري، اللي قال انه فكرة التبرع بيوم عمل شهريا اللي تحدث عليها رئيس الجمهورية قيس سعيد ما هياش مجرد اقتراح، لكنه كان واضح واعطاه حتى تفاصيل المقترح هذايا، وقال انه الاتحاد ما يرفضش فكره التطوع والتبرع، لكن على شرط انه يكون هذا الاجراء اختياري وليس عن طريق الضغط. هو قوس عابر في الخطاب، ما فيش دعوة صريحة، ولكن دخوله في التفاصيل يوم و5 سنوات، وحدد له أهداف سدد الديون، وحدث على نتبرع حتى تملى أو تفيض الخزائن تاع الدولة. يعني مانيش مجرد اقتراح. نبدا ان حد ما ينجم يكون ضده، اما اولا سعي يلزم يكون اختياري، ما نرجعوش ل 26 تاع الاجبار والقهر والضغط واستخدام السلطه المعنويه واللي يتعاقب اللي ما يدفعش. وتعليقا على نفس الموضوع قال وزير الشؤون الاجتماعية محمد الطرابلسي أن المقترح ربما يجد تفاعل إيجابي إذا تم طرحه مع الأطراف الاجتماعية وخاصة مع اتحاد الشغل. وأوضح أيضا أن الإجراء المتعلق بالاقتطاع بنسبة 1% من الأجور باش يتواصل ونفى أن تكون تمويلات قد يتم صرفها لفائدة المنتفعين بالعفو. نعتقد أنه قضية تطرح مع الأطراف الاجتماعية، مع الاتحاد العام التونسي للشغل بالخصوص، ونعتقد أنه إذا كان في إطار رؤية شاملة ورؤية متكاملة لتعزيز موارد الدولة من مصادر متعددة، أعتقد أنه حسب معرفتي بالاتحاد سوف يجد مقترح تفاعل إيجابي إذا كان فعلا ضمن رؤية شاملة مش فقط لطرف واحد، وإنما من خلال تضحيات يتقاسمها الجميع. 1% هذه ثم شكون قال ماشي للعفو التشريعي، هذا مش صحيح، باعتبار وأنه 1% اللي هي في صندوق السياسات هذه المساهمة التضامنية الاجتماعية هي ماشية لدعم صناديق الضمان الاجتماعي.
نبقى في نفس الموضوع، ويناكد الوزير لدى رئيس الحكومة المكلف بالإصلاحات الكبرى توفيق الراجحي، يقول إنه مسألة اقتراح التبرع بيوم عمل شهريا أثارت جدل واسع، لكنها فكرة جديدة قديمة استعملت لتمويل الميزانية بشكل محدود سنة 2012 اختياريا وسنة 2014 إجباريا، وطبقت في شكل مساهمة استثنائية إجبارية على الشركات سنة 2017. برهان، قبل ما ندخلوا في تفاصيل التصريحات هذه جميعا، علاش خذت هالامبلور هذه الكل التصريح هذايا او اللي قالوا امس قيس سعيد في خطاب؟ عادي، لانه في ما وراء الشحنه العاطفيه للخطاب تقريبا ما يشبه الاجراء، هو ماهوش اجراء، ما اقترب من ان يكون اجراء وحيد أعلن عليه الرئيس البارح في خطابه، هي قضية هذه نحيو نهار عمل في الواحد، هذاك عليه جلبت الانتباه. يعني تقريبا فيما وراء الخطاب القيمي المتعلق بالتجربة، المتعلق بالقناعات اللي أعاد تأكيد تبنيه لها قيس سعيد، الحاجة الوحيدة اللي اقتربت من منطقة الإجراءات هي المسألة هذه، خاصة أنها اقتربت بكثير من الالتباس في جملة غير واضحة. هل هي قرار؟ ما هيش قرار. أنا فهمتها وصف. كي رجعت للجملة قال في حديثه على الموجة الإيجابية السائدة في البلاد، راهي عباد تطلب فيا من الداخل والخارج وتقترح أنها تتطوع بيوم عمل طيلة 5 سنوات. به لا يندرى عملية جس نبض لرأي عام، لا يندرى عملية جس نبض لاختيارات حكومية مستقبلية ممكنة. أعتقد أنه رئيس الجمهورية ما كانش باش يحشم باش يقول أنا في برنامجي سأدعو الحكومة في حالة ما هذا برنامج متاع إجراء حقيقي سيتم اتخاذه، ما كانش باش نجم يحشم يقول أنا سأدعو الحكومة في مستقبل الأيام لمشروع قانون اقتطاع يوم عمل طيلة 5 سنوات لدعم صندوق ما، صندوق التداين العمومي أو تغطية التداين العمومي مثلا. لكن أنا أعتقد أن المسألة راهي باش تولي فيها كثير من اللغط. الحكومة نحسها طمعت ويا ليتها ما دخلت في الموضوع. يعني سي توفيق الراجحي والله فكرة صايبة ومحلاها، كأنه ما طمعت بالله باش ينقز على القصان. والحكومة نعرفوها مخنوقة اليوم، مصادر التمويل شبه منعدمة ما عدا الخروج للسوق المالية العالمية، وكأنها قيس سعيد غلط وقالها الحكاية المرة الجاية يقول شي حتى قصيدة تابعة للمتنبي بخصوص قواعد هذه هي يقول لك هاي نترجموها لقرار ضريبي هذه. وانا ما حبيتش سي توفيق الراجحي يتدخل في الموضوع باش تولي خذ وهات، وسي محمد طرابلسي يرد اكثر من ذلك. والاتحاد يقول سامي طاهر يقول لك سنرفض بشده هذا المقترح، وحالة تعبة والناس بدات باش تهز سكاكن على بعضها والسيوفة وبدات تشحت في الرماح على حكاية. اعتقد انه حكاها في اطار استعراض الموجة الإيجابية السائدة في البلاد. هذاك عليه أنا في تقديري سي حبيب ولا ملاك أعتقد أنه اليوم ما فماش علاش أنه بجد توا فكرة هذا صندوق الدعم قدرة البلاد على مواجهة التدين العمومي ويخليوه لتطوع الناس. ما أنا حملة النظافة خرجت نهار لحد يدقوا البلدية تدق على الديار اخرج يا ولد الكلب كان ما تخرجش باش تدخلك الحبس ولا تمشي تعدي على معسكر. ما الناس كل شيخة على بعضها والشيخة بلغتك حتى كالدهن السكران هذاك. نفس الحكاية اللي يحب يمشي يتبرع بالجد. لأن أغزر لي والله أختك لم اللعب، راهي قضية وطنية حقيقية، قضية التدين العمومي. راهي دول، راهي أوروبا بعد ما تدقدقت بعد الحرب العالمية الثانية ما نجمت ترجع كان بهالنوع بتاع الموجة الإيجابية. صحيح نظافة وصحيح تلصيق ملصقات حاجة حلوة، لكن خلينا نخرجوا من الفلكلور إلى قضايا حقيقية. أنا مع أنه الموجة الإيجابية هذه بتاع الإحساس الوطني البعيد على كل ما هو استثمار سياسي وش خص كان تعمم في قضية التدين. رانا باش نرهنوا أجيال باش تترهن. راهو اللي باش يولد وليد اليوم غدوة على راسه، هاو سي عز الدين جاي باش يفسر للتوانسة قداش على راسه دين يلزم يعطيه. وش خص هالموجة الإيجابية؟ حلونا يا سيدي كونت للتطوع بالجد، وخلينا نستغلوا هالموجة الثقة هذه في البلاد. خلي شكون قال لك فما ناس حبيب يخلص، خليني ما نقولش قداش يخلص حبيبي، ينجم يساهم بجمعة بالطبيعة كانت صبت الشهرية هذه ينجم يساهم بجمعة في الحكاية هذه. فما عباد مواطنين في الخارج، فما الناس اللي تحمست لهالمشروع تاع حالة الوعي هذايا. يا سيدي خلينا نترجموه
عادش بيه بيه. اغزر. احنا عطينا المثل، الجمهور النادي الافريقي عطى المثل في الحكايه هذه. اغزر شو عامل مع الطبيب جمعيته. التونسي خلينا بربي نعملوها التجربه الإكزامبل هذه مادامك أنت تحكي عن لمواجهه الناس هذوما. قضيه راهي استراتيجيه الطبيب مصيريه. راهي التونسي. توانسه مالك سامحني يا مان، راهي العباد وتوسي عز الدين يجي يفسرها. راهي العباد تلعب بقضيه التدين العمومي ماخذينها مادام لا قضيه مش بعيده باش تدخل لديارنا. رانا نهار اخر لا قدر الله نصبحوا نلقاو باش نبيعوا مطار قرطاج، باش نصبحوا باش نلقاو باش نبيعوا لطوروت، تلقى غاديك ما نعرفش تركي ولا صيني ولا اوروبي ياخذ عليك فهمتي في البياج. يعني رانا كان ما نقفوش لبلادنا في الجانب هذايا نبعدوها من السياسه. وانت تحب تقتطع والحكومه والله مشروع حلو هذا كما عملت مع سواقمان، تحب تعمل مع الحكايه هذه هي هات فلوسك صار هي الحكايه هكا. لا خلينا في الموجة الإيجابية، موجة التطوع إذا كان ممكنة، وش خاص كان نمشيو فيها. هو المشكلة احنا كل حاجة تعودنا وكأنه الموجات السلبية اللي عشنا على واقعها المدة اللي فاتت، كل حاجة حتى كي تظهر مقترح يبدأ من نوع هذا وينجم يكون دون ان سونس بوزيتيف ويبدأ إيجابي ويبدأ يعم على المنفعة الناس الكل، لا نقزموها حبيب. عندنا النعرة هذه مالوغوزمون وقت اللي هو بالامكان احنا نفرحوا. انت عطيت اكزامبل نتاع النادي الافريقي، نعطيك اكزامبل نتاع طبيب تونسي عايش في سويسرا اللي قام بارسال قداش من سياره اسعاف لمستشفى جهوي في تونس، وقام بتجهيز كبير لعده غرف في وسط نفس المستشفى هذيا. اي بوركوا با، ثم ناس قلبها على البلاد، ثم ناس تحب تعطي، ثم ناس تحب تساهم، ثم ناس لكن مش بالبرشا، بشويه تقول لك نساهم. داكوردو. معناها اولا التوضيح برهان مهم جدا، انه الرئيس قالها في اطار وصف لعمليه تعبئه. قال راهو من بين الناس كذا قالوا لي حتى كانوا مستعدين نتبرعوا. دونك ماهوش قرار، ماهوش اجراء. به ثانيا قلنا امس انه وقت اللي يبداو الناس حاسين اللي الوطن وطنهم، واللي هما شركاء في هذا الوطن، واللي هم قاعدين يضحيوا من أجل هذا الوطن، عندها يمكن أن تكون هناك تعبئة وطنية كبيرة على مستوى هدنة اجتماعية، تجميد الأجور، التبرع، الناس النساء تجيب الحلي متاعها. ذكرت برهان أنت أوروبا بعد الحرب العالمية. طبعا هذا وقت اللي يبدأ ثم مشروع وطني كبير كما غداة الاستقلال، معناها على جدة الاستقلال الناس كانت مستعدة تبيع أحيانا وتخدم بأقل أجر، وطبيبي يخدم في المناطق النائية، والمعلم يمشي ويصرف من عنده ويشري معناها أحيانا حتى في الأدوات الإيضاح البيداغوجي من عنده في الأرياف، ويوكل التلامذة إلى آخره. ثم إحساس بأنه ثم شانتي متاع وطن قاعد يبنى. هذايا عشنا بعض ملامحه بداية الثورة، ولكن في ساعة معناها ما اطفات الجمرة، وبالتالي إمكانية إعادتها علاش لا. لكن التوانسة علاش في ساعة راجت وفي ساعة بدات الناس لا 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 وشنو دي؟ لأنه على امتداد هذه السنوات يحسوا، وهذا قالها وزير الشؤون الاجتماعية، يحسوا أنه التضحية مش مشتركة. يعني ما ثماش تقاسم للتضحيات. تو بالله مثلا 1% اللي يقتطع، وقال سي طرابلسي أنه من أجل تمويل الصناديق اللي فلست، الصناديق اللي تهتكت، الصناديق اللي دفعوه اللي هي من فلوس الخدامة معناها. تمشي ديريكت أنت للحل معناها السهل وتقتطع 1% من أجور الأجراء. طرح شي واحد قال نحلوا الدوسي نتاع الفساد نتاع الصناديق العمومية هذه، الصناديق الاجتماعية. علاش وصلت للفلس هذايا؟ الخدام شهريته مرهونه عند الحاكم يقص ديريكت معناها وين مشات الفلوس؟ دوسي العداله الجبائيه يا حبيبي. اي العداله الجبائيه. اي وقت اللي تجي انت الموظف العمومي هو اللي الموظف العمومي يقص كل شيء من شهريته، بينما الناس اللي تصور ما يصيرش خلينا مشاكل مثلا مع سالون دوتي ولا حاجه كذا. سالون دوتي بتاع شنو اللي دخل لك بال 60 مليون في النهار، تمشي تشوف تلقاه يدفع اقل من موظف عمومي. فالناس بهذا الشكل تولي تقول لك لا سيدي التضحيات ماهيش متقاسمه. ثم تدقيق الثروات، تقول لك ثرواتنا وين فلوسنا معناها ندقوا لفلاحتنا، ندقوا مانيش عارف، حتى كان ما ثماش ما يقلقناش. هات نعملوا ساعه جرد احنا ايش عندنا واش ما عندناش، وشنية المصاريف الزايده اللي قاعده معناها تتبذر ماشي هكاك سبهله لا، والناس اللي مش قاعده تدفع في واجبها الضريبي. وقتها نوصلوا للاجراء ونوصلوا للفقراء
مش مشكل. الفقير وقت اللي باش يضطر ياكل نص خبزه عوض معناها خبزه غير ربع ما يسالش. ولكن عندما تصبح التضحيه مشتركه، وعندما يحس المواطنين انه ثم معركه حقيقيه على الفساد، وانه ثم معناها سير حثيث نحو عداله جبائيه ونحو حسن التصرف في المقدرات العموميه، ويحسوا البلاد رجعت ليهم ولات بلادهم، وقتها يمكن يضحي. لكن وقت اللي تجيه مباشرة أنت معناها من غير حتى إجراء في هذا الاتجاه ونمشي مباشرة إلى جيب المواطن، تفرض عليه يقول لك مش هذا. مع أننا نريد أن نذكر بأن رئيس الجمهورية ما قالش نقتطعه بالضبط. على كل الموضوع هذا مهم جدا، مهم جدا. النقاط اللي ذكرتوها الزوز حبيب وبرهان باش نرجعوا لها أكيد بعد شوية مع الخبير الاقتصادي عز الدين سعيدان. نمشي لآخر خبر. وبعد 3 سنوات من الغياب تعلن تظاهرة لي دون إلكترونيك عن عودتها، وذلك يومي 16 و 17 نوفمبر باش تعود افتتاح فصل جديد من الموسيقى العالمية، وين باش تقع فعالية هذا الحدث في عنق الجمل على امتداد 30 ساعة، وباش يشاركوا فيه أكثر من 30 فنان في مجال الموسيقى الإلكترونية من تونس ومن العالم أيضا. ودعما للسياحة البديلة باش يكون هناك العديد من الأنشطة الثقافية والترفيهية اللي من شأنها انعاش اقتصاد الجنوب التونسي ونشر ثقافة السياحة الصحراوية. هذا اختصاص الالكترونيك بعد 2014-2015 وقف كومبليتمون اي سي دوماج. والسنه لازمنا نستغلوا الفرصه اللي السياحه رجعت في تونس، ونستغلوا زاد الفرصه اللي ما عادش الكارته نتاعنا نتاع الجنوب التونسي اللي كانت معناها كما يقولوها ريستريكسيون من براتيكمون من العالم كامل، سورتو من اوروبا، اللي التوريزم كان يجي المناطق هذوما. السنه اترافير ليفينمون هذا لازمنا نوريو العالم كله والتوانسه كلها. وبلوس سي اون اوكازيون بور فير لا فيت باش الشباب نتاعنا في تونس في الصحراء معناها تفرح ومعناها البروفيت من الصحراء نتاعنا والاجواء اللي هذه. فرصة إذا للتوانسة الكل مش فقط للشباب التونسي إنهم يمشيوا نهار 16 و 17 نوفمبر لعنق جمل وين باش تقام لي دون إلكترونيك، وهذا الحدث الثقافي السياحي. بعد شوية نستقبلوا الخبير الاقتصادي عز الدين السعيدان، لكن قبل ذلك فاصل.